في جدة ما راح ننزله لايف، وقلتها قبل انه راح نحتفظ بهذا الموضوع لانه مرة كبير ومعقد، وقلنا بنحتفظ بهذا التصوير ننزله فيما بعد. متى عاد تشوفونه الله اعلم، ما ادري. احنا تصويرنا اليوم الاربعاء في 1 أغسطس. المهم السيارة هذه لها قصة. أستاذ خالد العبيدي مدير الرقابة بمنطقة مكة المكرمة مرة مبسوط، يتابعون هالسيارة من زمان، بتسمعون القصة وتعرفون ايش فيها المستودعات اللي ورانا. الله يعطيهم العافية الشباب. هذا مستودع وهذا مستودع أيضا، كلها داخل الحوش ضخي شعبي. والله جابوني التجارة الأماكن في جدة، هل جدة ما يعرفون. طبعا كلها منتجات تجميل، عطور، ابو فاس، فيكس. تشوفون الان شامبوها. حياك الله. كيف الحال؟ الاخبار؟ مواد كيميائيه، في مواد طبيه، في كلها شامبوهات، ادوات كلها مقلده. كلها مقلده. نعم. ناخذ فكره الان ان شاء الله. في عندنا هنا ديتول. اي هذه عبوته. طبعا الناس كيف يعرفون الديتول؟ من ستيكر الامامي مثل الخلفي انه ماكينه، لكن هنا لانه يدوي فيختلف، لازم يكونوا متوازيين تماما. هذا منتج يحمل ادعاءات طبيه بدون اي تصريح من هيئه الدواء والغذاء. نعم. وفي بعض المنتجات هنا برضه الامامي مثل الخلفي انه ماكينه، لكن هنا لانه يدوي فيختلف، لازم يكونوا متوازيين تماما. هذا منتج يحمل ادعاءات طبيه بدون اي تصريح من هيئه الدواء والغذاء. نعم. وفي بعض المنتجات هنا برضه منتجات طبيه اللي هي زي هذا انواع مثل الاشواء الشعبيه والفيكس. هذا كله مقلد. هذا مقلد فعلا. نعم. كل هالكراتين هذا اي شيء تشوفونه هنا فهو مقلد. هذه المكملات اللي تباع عند محلات الجمله ومحلات وريالين ومقصات اظافر حلاقه. هذا الفازلين برضه باسم اخر، في فازلين عندهم وفي هنا باسماء اخرى. نعم. هذا منتج مقلد. نفتحه بالله. في مفتوح هنا. طبعا هنا قصير المفروض انه بلاستيك، الاصلي بلاستيك، هاي بلاستيك. ايضا التاريخ لابد يكون محفور وليس كذا طباعه، لابد يكون حفر. وفاس ما ادري ليش يا اخي، مع انه منتج رخيص ما ادري ليش يحبون يقلدون مقلد، يعني شيء غريب يعني. حسن برضه مقلده. الاشياء الرخيصه جالسين يقلدونها. والعطور نعم. في عطور. نعم. كميات كبيره من العطور كراتين. نعم. ناخذ جوله برضه على المنتجات. هذه عطور ايضا. هذه برضه عطور. نعم. تقليد لماركات. واخطر شيء برايي بعد الادويه وهالمنتجات هذه، شامبوهات، كريمات، وعطور، لانها تضر الصحه وكلها مواد كيميائيه. هذا فازلين. والله كميات عطور كثيره. هذا شامبو بيرتبلاس طبعا مقلد. والله كميات عطور كثيره. هذا شامبو بيرتبلاس طبعا مقلد بلا شك. هذا أيضا سبراي نفس القضية، مسكن لآلام العضلات. لسه الشباب شغالين يفتحون كراتين تصوير المنتجات. هذا موف مقلد. هذا كريم برضو مسكن للآلام العضلات. والله كميات عطور كثيرة. هذا شامبو بيرتبلاس طبعا مقلد بلا شك. يعني شو نصور وش نخلي؟ حسبي الله عليهم، ما خلوا شيء ما قلدوه. كريمات هذه مسكن آلام. هنا أيضا ودي هذا اللي يقول لكم تأكيد مرة ثانية، لازم يكون ستيكرين متوازيين. نشوف منظفات، شامبو مقلد. نشوف الأخ
هذه طبعا فيها ادعاءات طبية ومخزنة تخزين سيء. هو ذبحنا الحر اصلا. حتى لا في انوار لا في اي شيء، يعني بغض النظر انه بعد مقلد مصيبة ثانية. حسبي الله ونعم الوكيل. حتى نعم شوف يعني عشرات الالاف من المنتجات، ولسه الشباب جالسين يشتغلون يفتحون الكراتين ويشوفون ايش يطلع لنا من المنتجات، ولسه الشباب جالسين يشتغلون يفتحون الكراتين ويشوفون ايش يطلع لنا من منتجات. ما خلوا ولا بحقه ونوع عطور ما قلدوه. يكون واضح شيء طبعا حتى شكله واضح انه مقلد. حسبي الله ونعم الوكيل. لسه الكراتين يفتحونها بعد شوي. هذا مع الشباب حنة. طبعا كثير مشاكل من الحنة تجي نساء بعد ما يحنون تطلع التهابات وحروق في اليدين. لأنه مخلوط يكون أحيانا بمواد أخرى رصاص. نعم صحيح، فهذه مشكلة. لسه الشغل يطلعون من هالمنتجات. هذا أبو فاس. هنا بدت الدنيا تظلم. يشغل الفلاش مع الأخ المراقب أصيل عفيف. حياك الله. الله يبقيك حبيبي. هنا عندنا دهان ديب هيت، عبارة عن منتج مقلد ومنتهي الصلاحية. يعني منتج مقلد ومنتهي صلاحية. بس إلى الآن في أشياء لسه ما فتحتوها أنتم إلى الآن. الله يعطيكم العافية. الكشف والجرد. الله يعطيكم العافية. الله يسلمك. تخلصون الجرد أبو أحمد اليوم يمديكم؟ ما أعتقد يعني أقل شيء يعني يمكن ياخذ له يومين كمان زيادة. الله يكون بعونكم. والمستودع الثاني بعد اللي هناك. إيه صحيح. لكن الشباب نحن نقول البلد جالس ينضج شوي الشغل تحرك. ضل شيء لما كيف يصادرون الأماكن وين يوصل. هذا الشباب الآن يلصقون استيكرات. ايش الإجراء الآن أبو أحمد؟ طبعا تم إغلاقه لحين إكمال الجرد غدا. أي يعني هذه الأقفال من عندكم برضه نوضح للناس. يغلقونه الآن يجون بكرة يكملون الجرد. الله يعطيكم العافية يا شباب. واجبنا يعطيك العافية. الله يسلمكم. سعيدين أنتم بهالصيدة. طبعا أكيد يعني أي شيء يعني نحاول في حاجة لحماية المستهلك نكون سعيدين. الله يوفقكم ويبارك فيكم. السيارة هذه قادت إلى هذه المستودعات. الشباب حتى يقولون علنا ما يمشي إلا 40 وهم يلاحقونه من مكان لمكان، لكن التستر وراها التستر. يقولون لك بيت عامل قصر يقولون هذا تجميع راتب 2000. قلت تجميع 20 سنة وبنى هالقصر. أفلام هندية. والله ما يبني هالقصر إلا من هالبلاوي. واحد يقول مسكين هالعامل في البلد. احنا مش ضد الإخوان المقيمين، هم إخواننا والله. بلاغاتي قدام إخوان مقيمين غير قانونيين، وفوق هذا يتاجرون بصحة الناس. انت ابو العامل في البلد. احنا